بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طلبة ديال فيزيك اس ام بي 6 باركور الكترونيك. دونك مع السيري نوميرو 2 في تريتمون دي سينيال، الموديل دو تريتمون دي سينيال تدي نوميرو 2 اللي غنديرو فيها ان شاء الله لو سيري دو فوري. دونك نبداو مع البروميير اكزرسيس. شنو كيقول لنا في البروميير اكزرسيس؟ دونك soit x de t un signal périodique de période t0 égale à 2p divisé par oméga 0. Rappelez donc نديرو فيه غا ديفينيسيون، يعني غا بحال كور ديفينيسيون ديال شنو هي لو سيري دو فوري، شنو هما الانواع ديالها. كاين سيري دو فوري كوسينيس كومبلكس، la différenciation de développement en série de Fourier. Donc développement en série de Fourier اللي هو الرمز ديالها DSF du signal x de t. Donc le simplification apporter ces développements de série en Fourier dans le cas suivant. Il a quand les fonctions est paires, il a quand les fonctions est impaires, dit x de t, il a quand x de t un système demi-onde. Donc la troisième question, la définition de les propriétés, la fonction d'autocorrélation du signal. Donc le fonction d'autocorrélation التمرين هو هذا. دونك غادي نبداو على بركة الله مع premier exercice. لو بروميير هو لا ديفينيسيون دو سيري دو فوري. دونك هاد لي سيري دو فوري شنو هي؟ يعني فيها 3 ديال لي فورميل. دونك لو بروميير كيستيون، اول حاجه هي هاد ديفلوبمون دو سيري دو فوريي. دونك هادي عاديه. الاولى شنو كتكون، شنو كتساوي؟ دونك الاولى كتساوي هي الا كانت عندك x دو t ايغال كوا ايغال ا 0 divisé par 2 plus la sommation k égale à 1 plus l'infini. Donc ديال اش خصها تكون ايغال 1 ak cosinus de p kf 0 t. Donc plus la sommation من k égale à 1 tel plus l'infini b de k sinus de 2p et 2pk f0 t. Donc هذه هي développement en série de développement développement en série de Fourier. هذا هو الرمز ديالها. دونك هذه هي البروميير فورميل. دونك لو دوزيام فورميل وهي انها شنو؟ يعني ديفلوبمون دو سيريي اون سيريي دو فوري، ولكن شنو؟ كوسينيس. دابا هذه كوسينيس يعني على شكل كوسينيس. دونك كوسينيس شنو كتساوي؟ اكس دو تي غيولي عندنا اكس دو تي لو سينيال كيكتب على الشكل اش ا 0. دونك مزيان ا 0 بلس لا سوماسيون k égale à 1 jusqu'à plus l'infini. Donc jusqu'à plus l'infini ak cosinus 2p k f 0 t plus alpha k. دونك مزيان هنا تزاد عندنا الفا ك. مي قبل ما نديرو لو فورميل ديال السينيس عاد نديطاي لكم شنو كتساوي اكا وشنو كتساوي الفا ك. مزيان. دونك غادي ندوزو للثالثه فيهم الاخرى. دونك ديفلوبمون اون سيري دو فوري، ولكن هاد المره يعني كومبلكس. دونك هادو هما الطروا اللي عندنا كاينين تكتب على هادو هما الثلاثه اللي كاينين في لا سيري دو فوري. دونك غتولي اكس دو تي غتولي دونك x de t égale à quoi؟ دونك غتكون x de t égale à la sommation من k égale à دابا العكس من موال لانفيني حتى لبليس لانفيني. دابا كلشي فيها هادي من موال لانفيني حتى بليس لانفيني. x de k exponentielle عفوا بليس g de pi k f0 t. دونك مزيانه f0 t هذه هي لا فورميل الاخرى. مي هنايا دابا غادي نبداو نديطايو شنو كتساوي اكا بوتي. دونك اكا هادو راه غير شي حاجه ديال الكره. هذا التمرين الاول راه غير تذكير. اكا ايكال كوا
AK égale à 2 divisé par T0. دونك هادو خصهم تكونوا عاقلين عليهم، يعني عندك في الذاكرة ديالك تكون حافظهم. x دو تي كنديرو x دو تي فوا اش فوا كوسينيس. فين كاينه اك حدا لي كوسينيس، عقلها غير حدا لي كوسينيس ضربها في كوسينيس. x دو تي فوا كوسينيس دو بي كا اف 0 تي. دونك مزيانه، هادي خاصكم تكونوا عاقلين عليها. مي هنا شنو كا في لكل كا، يعني توت كا سيبيريور او ايغال زيرو. دونك يمكن زيرو، يمكن فوق زيرو، من عند زيرو لفوق. بي كا égale à quoi 2 divisé par t0 l'intégrale t0 x de t. mais هنايا فين كاينه حدا السينيس، دونك غنضربها فوا سينيس 2 p k f0 t. mais لكل k toutes les k supérieure ou égale à 1 ما فيهاش زيرو. دونك الا عوضت لك السينيس بزيرو راه غتعطيك زيرو، دونك من عند ال1 للفوق. مزيانه، دونك غادي نشوفو شنو كتساوي A0. ولكن A0 خاصني نمسح شي حاجه باش نخلي لي سباس. دونك غادي نمسح هادو. المهم نتمنى تعقلوا على هادو، يعني هادو هما لي فورميل عقلوا عليهم، يعني قيدهم في شي حاجه اللي ما كانوش عندك، ولا المهم راه ضروريين مهمين بزاف. دونك غادي اش غنديرو دابا الا كانت شنو كتساوي A0. غنجيو لي فورميل كوسينيس. دونك A0 ايغال كوا ايغال A0 ديفيزي بار 2. قال عليها ب A0 ديفيزي بار 2. AK égale à quoi AK égale à يعني AK petit plus BK au carré. donc égale à هي AK au carré plus BK au carré. donc عقلوا عليها AK au carré plus BK au carré. هاد AK مزيان. دابا alpha de K، هاد alpha de K égale à quoi égale à arc tangent de H. arc tangent de moins BK، يعني هادو راه خص تكون عاقل عليهم، راه عندنا في الكور. دونك موان بي كا ديفيزي باغ اكا. فريمون مزيان. دونك موان بي كا ديفيزي باغ اكا ارك طونجو. دونك هادو هما لي كاركتيستيك ديال هاد لي فورميل ديالنا. دابا غنتقلوا لي فورميل 3. دونك اكس دو كا ندير لي كومبلكس هادي. دونك اكس كا ايغال كوا اكس كا عندها جوج، يعني تقدر تكالكيليها ديريكتومون. تقدر الا كان عندك هاد ا كا و بي كا تجيبها، يعني شنو كتساوي 1 سيغ 2 ا كا او كاري ا كا عفوا موان جي بي كا. دونك موان جي بي كا. مزيان. هادشي اللي كتساوي الا كانت بغيت دير ليها عاوتاني نتكالكيليها 1 ديفيزي باغ تي 0 انتيغرال دو تي 0 اكس دو تي فوا اكسبونونسيال. هنا كانت بلس غدير غير موان صافي موان جي دو بي كا اف 0 تي. دونك مزيان دي دو تي، يعني باش تعقل عليها هنا كانت بلس في لي سيري دو كومبلكس، يعني هنا غدير غير الموان، غدير اكس دو تي فوا هادي ولكن في الموان موان جي دو بي كا اف 0 تي. دونك هادو هما لي فورميل دو سيري دو فوري اولا ديفلوبمون اون سيري دو فوريي. هادو هما الثلاثه اللي كاينين بالكاركتيستيك ديالهم. دونك دابا غادي نمسح هذا باش نلقاو فين نديرو لي كيسيون نيميرو 2. دونك شنو قال لك جوج الا كانت سامبليفيكاسيون apporter développement en série de forêt suivant. ولكن الا كان عندي سينيال ايبير اي امبير اي دومي اوند. دونك غنبداو بلي سينيال بير. شنو كتعرفوا على الكوسينيس؟ كوسينيس شنو هي؟ يعني كوسينيس دو اكس، كوسينيس دو اكس شنو يعني؟ بير واحد لي فونكسيون اللي هي بير. سينيس اكس واحد الفونكسيون اللي هي اش امبير. دونك الكوسينيس واحد لي فونكسيون سي ان فونكسيون امبير، مي لي كوسينيس سي ان فونكسيون بير. هادي شي حاجه اللي معروفه. دونك شنو؟ دونك الا كانت عندي لي فونكسيون دونك ا زيرو. نبداو بالبروميير كيسيون. دابا غنبداو ب ا. عندي اكس دو تي اي بير. دونك اكس دو تي بير شنو كتعني الا كانت اكس دو تي بير؟ سينيس ايغال كوا؟ سينيس ايغال زيرو. غتبقى لي غير لي كوسينيس، غنمشي لي فورميل الاولى. دونك بي كا ايغال كوا؟
يعني غتكون AK هي اللي كاينه، مي BK فين تسمع بيغ عرف عن BK ايكالا زيرو. دونك الا كانت BK ايكالا زيرو راه مشات هاد لي فورميل كامله ديال لي سينيس. عاوتاني ديك BK راه تقدر تاثر لك على هادي راه درنا العلاقه قبل شويه، يعني قبل ما نمسحوهم نرجع وشوف ولا يكون مقيدهم عندك وغتعرف التاثير ديالها كيفاش غادي يكون. دونك B2K ايكالا زيرو مزيان. دونك الا كان عندك x دو تي اي واحد لي سينيال اللي هو سيتان سينيال امبير، دونك امبير، دونك واحد لي سينيال اللي هو امبير. دونك واحد السينيال اللي امبير يعني شنو غادي تكون؟ الا كان امبير راه يعني السينيس هو اللي كاين، لو تيغم دو سينيس هو اللي كاين، دونك الكوسينيس تيغم ديالها مشى ايكالا زيرو. دونك شنو غتكون؟ غتكون AK ايكالا زيرو. غنتقلوا دابا الاخر فيهم اللي هي بي، هذه بي. دونك سي قال لك الا كانت x دو تي اي سيميتري demi onde. سيميتري دومي اوند شنو كتعني هاد سيميتري دومي اوند؟ دونك هو الاخر الا كانت سيميتري دومي اوند. دونك غنديرو بار اكزومبل عندك واحد لي سينيال بحال هكا، انت دومي اوند يعني نص موجه دومي اوند. هذا هو لي سينيال ديال مثلا دومي اوند. دونك x دو تي ايكال كوا هاد لو سينيال. دونك بصح هاد البلاصه دونك هادي الاخرى يعني الكيستيو سي. دونك الا كان دومي اوند دونك x دو تي ايكال موان x دو تي بليس او موان تي زيرو ديفيزي بار دو. هذا بالنسبه الى كان دومي اوند مزيان. دونك غادي ننتقلوا لي تروازيام كيستيو وهي لي فونكسيون دوتو كوريلاسيون دي سينيال. دونك نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله نديرو فونكسيون دوتو كوريلاسيون وننتقلوا للتمرين اكزرسيس 2 باش نطبقوا هاد لي فورميل. دونك هادشي راه غا كور، يعني خاصك تكون غا مراجع الكور، لذلك انا درت لكم يعني استفاده باش تستافدوا ان شاء الله. حتى اللي ما جبع الكور يقدر يفهم علاش كنتحدثوا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.